جهازين من هواوي، نوفا 7 ونوفا 7E، كل واحد فيهم يدعم شبكة الجيل الخامس. في فرق سعر بسيط بينهم، ولكن في الخصائص خلونا نشوف وش الفروق سوا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أخوكم فيصل السيف. نظرة سريعة على النوفا 7 والنوفا 7 SE. هالجهازين من هواوي مؤخرا تم إعلانهم. لو بديت بالجهاز الأول اللي هو النوفا 7 حيكون سعره حوالي 1899 ريال. الجهاز يجي بشاشة 6.53 إنش من نوع الأولد، ومسماها الهواوي بانش فول فيو ديسبلاي اللي فيها نفس الدائرة حقت الكاميرا. الجوال فيه 4 كاميرات خلفية، 64 ميجا، 8 ميجا و8 ميجا أخرى عريضة جدا، و2 ميجا بكسل. وفي كاميرا أمامية 32 ميجا بكسل. كاميرات فيهم فلاش، فيهم إمكانيات HDR، وفيهم تصوير 4K و30 إطار في الثانية. وفي تجربة التصوير، الكاميرات هذه عطوا أداء كويس في الصور العادية وفي صور البورتريه، وأيضا في التصوير من الكاميرا الأمامية، وأنتم شايفين الأمثلة أمامكم. والجهاز هذا مع إمكانيات الكاميرات الكثيرة بتعطيكم أنماط متعددة. خلينا نرجع وأقول إنه الجهاز هذا من الفئة المتوسطة المفروض بسعر 1900، فما أدري الفئة المتوسطة العليا، خليني أكون أكثر دقة. الإضاءة تلعب دور جدا كبير في نفس تجربة التصوير مهما كان نوع الجوال. فهذه عندكم الكاميرا الثانية وعينة من نفس التصوير اللي موجود. نرجع نمشي على هذا الممر، ذكريات أشياء كثيرة، أشياء رايقة. معالج الكيرن 985 5G، 8 أنوية، دقة تصنيع 7 نانومتر. اختبار الجيك بنش 5، هالجهاز عطاني 649 نقطة في النواة الواحدة و2437 نقطة في الأنوية المتعددة. تجربة لعبة ببجي اشتغلت على الإعدادات العالية، والأداء يعتبر جدا جيد، والرسومات مقبولة. الذاكرة العشوائية 8 جيجا بايت، والسعة التخزينية 256 جيجا. يدعم تشغيل شريحتين، وللأسف ما يدعم كرت الذاكرة الخارجي. نظام الأندرويد 10 اللي موجود على الجهاز يجي كمان بواجهة الإيموشن UI 10.1، ومتجر تطبيقات الأب جاليري من هواوي مو جوجل بلاي، فما في دعم كامل لتطبيقات جوجل. واجهة هواوي تعتبر خفيفة وسهلة للاستخدام، وتدعم الإيماءات والنمط الليلي. واجهة تدعم التطبيقات الجانبية، وتمكن من فتح تطبيقات من نوافذ متعددة. وإذا بغيتوا تبحثوا عن التطبيقات، الأب جاليري هواوي قاعد تستثمر فيه بشكل جدا كبير، قاعدين ينزلوا فيه تطبيقات كثيرة محلية وعالمية. الجوال يدعم فتح القفل باستخدام مستشعر البصمة المدمج في الشاشة، وأداؤه يعتبر جيد جدا. برضو يدعم فتح القفل باستخدام الوجه، لكن صورة ومو 3D فما انصح فيها. بلوتوث 5.1 مدعوم، وتقنية NFC اللي جربناها مع المدى باي وأمورها طيبة. يدعم أيضا شبكة الجيل الخامس 5G، وقدامكم تجارب السرعة. من ناحية المنافذ في منفذ USB Type-C وما في منفذ سماعة. البطارية 4000 ملي أمبير، وبحسب هواوي فهي تشحن من 0 إلى 75% خلال نصف ساعة باستخدام نفس الشاحن اللي جاء في العلبة اللي قدرته 40 واط، فشيء مرة كويس. ومحتويات الصندوق تعتمد على المكان، ولكن في النسخة هي الجوال، الغلاف، الشاحن، كيبل الشحن، سماعة 3.5 مع وصلة لتحويل هالسماعة لمنفذ اليو اس بي تايب سي. هواوي نوفا 7 5G توفر باللون الأسود، الأبيض والبنفسجي. يجي مع نقشة رايقة برضو، وسعره زي ما ذكرت مسبقا حوالي 1900 ريال. إيجابياته هالشاشة الجميلة اللي تمثل أغلب الواجهة، ومعالج جيد ودعم تقنيات ال 5G، وبطارية بقدرة شحن مرة ممتازة. أما من ناحية السلبيات فعدم دعم منفذ السماعة مع هذه الفئة السعرية شيء شوي مخيب. برضو عدم دعم التخزين الموسع الذاكرة الخارجية برضو يمكن يكون شيء مو كويس مع بعض المستخدمين. والجودة التصنيعية بصراحة تعتبر عادية في هذا الجهاز. وبصراحة النوفا هي سلسلة عرفت بأنه قدرتها شيء مرة كويس. وانتقل الحين للأخ الأصغر SE. أول شيء لفت نظري أنهم استخدموا مصطلح SE في فئة أقل زي ما تذكرون خويانا أبل. المهم نقول أنه هذا الجهاز يجيب شاشة 6.5 إنش بدقة 2400 في 1080 من نوع LTPS LCD مسماها البانش فول فيو ديسبلاي. الجوال برضو في 4 كاميرات خلفية، 64 ميجا، 8 ميجا عريضة جدا، 2 ميجا خاصة بالبوكيه، و2 ميجا بكسل ماكرو. والكاميرا الأمامية بدقة 16 ميجا بكسل، فأقل دقة من اللي في النوفا 7 5G. الكاميرات تمتلك الفلاش وقدرات تصوير HDR، وأيضا ال 4K و30 إطار في الثاني. في تجربة التصوير أعطانا أمثلة كويسة في كثير من الأنماط زي الصور العادية والزاوية العريضة والعريضة جدا والماكرو، وعندكم أمثلة كثيرة قاعدة تطلع أمامكم على الشاشة. من ناحية الفيديو عندنا الحين أول شيء تجربة الكاميرا. أول شيء كان هناك في إضاءة كويسة، هنا الإضاءة خفيفة. بيجي المنطقة هذه شوف الإضاءة كيف. لاحظين
مسكرين الستاير وما في شمس. معالج هو الكيرن 820 5G، 8 الأنوية، دقة تصنيع 7 نانومتر، والمعالج الرسومي هو المالي G57. في اختبار الجيك بنش جاب 604 نقاط في النواة الواحدة، وفي الأنوية المتعددة 2295 نقطة. الفرق في أداء النواة الواحدة والأنوية المتعددة مو مرة كبير بين الجهازين، فخلوني أقول لكم هنا إنه سعر الجهاز 1599 ريال، يعني حوالي 300 ريال فرق. وأرجع للتجارب، وفي لعبة ببجي اشتغلت على الإعدادات العالية والأداء يعتبر جيد جدا والرسوميات مقبولة، لكن في الأداء كان شوي أقل من نوفا 7 ويعتبر جيد. ذاكرة العشوائية 8 جيجا بايت وسعة تخزينية 128 جيجا بايت، ويدعم هنا شريحتين أو شريحة مع كرت ذاكرة نانو، ففي إمكانية كرت ذاكرة خارجي. النظام التشغيلي هو الأندرويد 10 بواجهة الإيموشن يو آي 10.1 بنفس المزايا اللي موجودة في النوفا 7. طبعا متجر التطبيقات هو الهواوي آب جاليري اللي من خلاله تحملوا التطبيقات الكثيرة، ولكن ما في دعم لتطبيقات جوجل اللي هو نقدر نقول حتى خدمات جوجل ما هي مدعومة، الجوجل موبايل سيرفيسز. الجوال يدعم فتح القفل باستخدام مستشعر البصمة اللي جانب الشاشة، وأداؤه يعتبر جيد جدا، وبرضه يدعم فتح القفل باستخدام الوجه بالصورة مو 3D فما أنصح فيه. الجوال يدعم البلوتوث 5.1 وما يدعم تقنية NFC، يعني خدمة الدفع مدى بي ما حتشتغل معكم. وأيضا يدعم شبكات ال 5G. قدامكم بعض النتائج لاختبار هذه الشبكة، وهالمرة اخترنا STC. من ناحية المنافذ يمتلك منفذ ال USB Type C، ويمتلك منفذ سماعة اللي تعتبر ميزة كويسة عن النوفا 7. بطارية 4000 ملي أمبير على كلام هواوي، تشحن من 0 إلى 70% خلال نصف ساعة باستخدام نفس الشاحن اللي جاء في العلبة اللي هو 40 واط. ومحتويات الصندوق تفرق من دولة لدولة، ولكن في هالنسخة الجوال، الغلاف، الشاحن، كيبل الشحن، راس الشحن، وسماعة 3.5. الحين الوضع اللي بيحير لما أرجع وأكد لكم السعر حق هالجهاز 1599 ريال، يجي باللون الأبيض الفضائي والبنفسجي واللون الأخضر. إيجابيات هالجهاز دعم ال 5G على السعر الرائق، وأيضا دعم التخزين الموسع، كرت المايكرو SD أو النانو SD، ويدعم منفذ السماعة. أما من ناحية السلبيات فجودة التصنيع تعتبر عادية. فالحين أجي لهالجهازين، إذا أنتم محتارين ما بين واحد منهم، إذا أنتم تستخدموا خدمات الدفع باستخدام تقنية ال NFC فالنسخة الأساسية بتكون الأفضل، ولكن إذا تحتاجوا منفذ سماعة وتحتاجوا أيضا كرت ذاكرة خارجي فنسخة ال SE اللي فيها توفير مالي حتكون الأفضل والأقرب لكم. فالوضع مو أنه يحير، ولكن الوضع غريب بالنسبة لي. بصراحة ألاقي أنه ال SE لو فقط كان فيه ال NFC كان حيكون جهاز بطل لهذه الفئة السعرية. نهاية الفيديو كل فيديو سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. أشوفكم على خير بإذن الله، وبإمكانكم تروحوا تشوفوا أخبار أول بأول عندنا في القناة.